سنتعرف في هذا الفيديو على شاشة عرض المعلومات المتعددة وأهم خصائصها. تعرض الشاشة بشكل أساسي المعلومات الخاصة بالرحلة، بالإضافة إلى عرض رسائل التحذير والتذكير، وشاشات بعض أنظمة القيادة الفرعية مثل مثبت السرعة. معلومات الرحلة المعروضة تتضمن عداد السرعة الرقمي، المسافة المتبقية لفروغ الوقود، استهلاك الوقود الحالي ومتوسط استهلاك الوقود، مستوى تشغيل نظام القيادة الاقتصادية الصديقة للبيئة. اختر الخيار المرغوب واضغط على زر ديسبلاي إلى أن تظهر شاشة الإعدادات Settings. اختر الخيار المرغوب واضغط على زر ديسبلاي ضغطة واحدة طويلة لتغيير الإعدادات. إعدادات شاشة عرض المعلومات المتعددة تتضمن تشغيل وإيقاف عرض أي من بيانات الرحلة، وتغيير وحدات القياس المستخدمة، وتغيير حساسية أنظمة التحذير. عند إطفاء المحرك يتم عرض ملخص لبيانات الرحلة الأخيرة لمدة 3 ثوان.